الو هلو، فيديو اليوم تحدي بيني وبين راجلي، خاطر قال لي tant que عندك صوص مقرونه donc باش تعمل لنا مقرونة كذابه، ما عندكش ما تتفلسف. قلت له OK صاحبك راجل. مشيت جبت الصوص المقرونه وصمت مقرونة وحطيتها في البوريكس، وعندي sachet متاع sauce béchamel حاضره مفوحه بالجبن متاعها بكل شيء، juste انا طيبتها بالحليب كما تشوفوا. وحرفيا هو يعرف لي انا ما عندي حتى شيء في الفريجيدير، تحداني. donc صمت قلت لك هكا المقرونه وحطيت، خلطتها بالصوص وحطيت sauce béchamel، وفي عوض ما نحط جبن râpé خاطر ما عنديش في الدار، عندي لبنه، واللبنه انا نعوض بها ال crème fraîche هون وفي اي وصفه. donc خلطت المقرونه متاعي بشوية لبنه في بلاصة الجبن، كلها خلطتها في بعضها، وتوا باش نغطيها الكلها بالبشاميل. انا لهنا بديت نجوع بصراحه، وما كنتش نتوقع اللي هي باش تطلع بنينه بال façon هذه، خاطر لا فيها لا لحم لا دجاج لا حتى شيء. هوني مقرونتنا حضرت، جيت بنينه. انا ما خليتهاش تبرد، plutôt ما خلاونيش نخليها تبرد، direct قصيتها وجاعوا حبوا ياكلوا. donc هوني نقص فيها وباش نشوف روحي est-ce que نجحت في التحدي ولا لا. باش نعطيو للمسيو يذوق ويعطينا رايو. جيت شاده روحها وجيت مشخشخه بالجبن كما تشوفوا. لهنا عجبته المقرونه. ان شاء الله تجربوها، وحتى كان ما عندكم حتى شيء في الدار وبشويه تخديم مخ تعملوا recette سهله. سلام.